يقول سعدوني راكب من عندنا فوق مهذا ما منقطع الفيافيل نويت عند الفضيلة عد يومين بحساب أول إجراهم قول يا ضيف حييت حر صغير وتوم شقله ناب عقب الزرا ودع رجال لهم صيت ولي ركبته ضرب خلى الأجناب انحر النجم الجدي وإن كان مديت اسلم وسلم لي على عقاب وحجاب سلم على مظنون عيني للفيت وبالحال خص عقاب عقاب هو السبيل وبالحال خص عقاب فكاك الانشاب ينجيك ان انك عن الحق عديت قل له ترى شامخ شمخ عقب ما شاب ويعقاب والله ذللوني وذلي ويعقاب حدوني على غير ما طار وقالوا تودر من وراء الموت عديت من عقب ما نسيت رهم عند الاجناب واليبلتهم قالت ما تتقيت مدام شامخ مالك الجرد على الارقاب لو زين الفنجان اللي ما تقهويت يعقاب حط بثومه القلب خلاب من العام بنوم العرم ما تهنيت والجفن عن نوم الملا فيه ان التعب وعده الطعام مدوس انبو حلتيت عقب المعزه صرت يا عقاب مرعاب الناس حيين وانا عقبكم ميت يا عقاب اسرب عارضي شاب وذويت من كثر العناء واستخفيت فاتن 3 سنين والنوم ما طاب وشكواي من صدري عبار وتناهيت مالي جدا الا عضت البهم بالناب وراعيت كثر الحيف بالعين واغضيت البيت ما يبنى بلا عمد واطناب متى يجي لنا عقاب يبني لنا البيت ارجي بشير الخير مع كل هباب متى يجون اخوان نمشه على الصيد وفعلا بر الوالدين والدهم جو وعزوه ورجعوا له شيخ وهذا بر الوالدين وان شاء الله عيالنا منهم اطيب ان شاء الله.